وهنا نسأل نحن والحكام فهذه الدولة جمع دويلات تبقى دولة واحدة ونتحد، وبناء عليه بنتحدث، وبناء عليه نعمل، لأن عملنا مع الزوجين الحكام والعلماء كلاهما يرتدي جلباب الرأسمالية، ونحن من يدير هذين الزوجين حتى يأكل الشعوب وتأكل الشعوب، ونحن أيضا من هذين الزوجين وما أدراك، ولكن قائم على اتحدوا، اتفقوا على أن تتفقوا ولا تتفقوا على أن لا تتفقوا، وهناك فرق بينهما. فعندما نرى الواقع ونتفاعل معه يبقى ده ما يسمى تصالح مع ذات النفس، لأن كلكم أي كلنا نفس واحدة، ووجب على المخ أهل العلم أن يكون له دور رقم 1 2 أهل الحكم 3 يبقى اتقينا الله في الشعوب. ما هي دي نواة الذرة البشرية يا سيدي ومثلث الإدارة، ولكن لابد أن نعي الكيفية أي الحركة أي الإدارة القائمة على ذات النجوم اللي ستجمع حول هذه الطاولة المنيرة وتسمى بالقمر، وتدينا شكل كده دوامة، وإن لم ترى الدوامة في الماء الكيفية ازاي، ونكون كده ناس كده متكاتفة ومتكاتلة كالإعصار اللي يدينا شكل دوامة إن لم نراها في الماء أخذ الضحايا ونقلب، ونقدر نعكس الحركة الميكانيكية دي تؤدي إلى إخراج وهيكلة حركة ميكانيكية تنجب لنا زوجين ماء وكهرباء. ماء عن طريق سخانات هناخد الحركة الميكانيكية هنحولها عبارة عن سخانات تعمل عملية تحلية تطلع لنا من النهر المالح ماء ويسمى نهر معلق من طاقة واخدة قانون الطاقة الثابتة زائد ثبات الطاقة يساوي حركة دائمة، وبناء عليه قلنا لا تفنى الطاقة ولا تستحدث من عدم، وبناء عليه نعمل على الطاقة ألا تفقد، ونعمل بقانون الطاقة الثابتة وجد منها 5 مقياس: ماء، نار، هواء، تراب، حديد. وإن لم نراه ننظر إلى المناسك تكون لنا مقياس البنيان من هذه الجبال اللي تكتلت وعدت أنواعها من خلال هذه العناصر بقانون الطبخة الكونية اللي بيعود من خلال مدار نجمها الحديد، ومن خلال الغلاف الجوي أي السحاب الماء، ولكل مقياس مقياس وطواها كطي السجل للصحف من خلال هذه الأحياء الكونية المسماة بالذرة المترتقة والمتجددة قائمة على الدفع الذاتي بقانون الاشتعال الذري قبل أن نأتي. وعندما أتينا وارتدينا هذا الجلباب الذري اللي هيتفاعل بعد ذلك بقانون وقودها الناس والحجارة إلى أن لا تنحصر عليه ولا تخاف، فاستخدموا فيما يرضي الرحمن حتى ترى وجه الرحمن. يا أخي تقوى الله في نفسك يا عم هلال، لأنك ترى لكل نفسك، وبناء عليه بنتكلم بالعربي وبوضوح وعلى الطاولة اللي هتلم نجوم عن تراضي قائمة على درجات كونية وليست نسبية. نسبية 9.9 لأن الواحد في ذاته 10، وهنا يكون المقياس اللي هيوضع له بداية اللانهاية بالمثلث القائم على 10 من المثلث، يتبقى 2 نخليهم على جنب، ولكن 10 تسمى تكامل نواة المنظومة الرقمية. هنا يبقى نرى واحد كامل اشتد عضده وصلبه، وناخد الصلب والطرائب أي العظم والنخاع والجلد مقياس.
ناخد النخاع مقياس ترتق الوهن اللي سينجب أعظم ديناصور، والعظام تشكل الصلب لأنها صلبة وتاخد وقت في التآكل، والتراب أي البشرة اللي جسدها الله من هذا التراب بقانون أشعث أخبر بمقياس 60-70 فوق 70 يرتدج الباب من نور. هل سترتدي بأمن وأمان بقانون يا أيتها النفس المطمئنة، أم اللوامة يا ليتني زدت، أم يا ليتني كنت ترابا؟ والجميع يقول أرجعني، لأنه عايز يزيد، لأنه رأى النواة الحركية اللي فيها عمل يوم الدين، والكل يعمل على دينه، وبينكم مثلث التجارة وبركة التجارة، ولنا ولكم ربنا وربكم، ونصلح الطريق للبغلة اللي هتيجي. تلاقي ناس متحضرة علميا واقتصاديا وكونيا وحضاريا. احنا أسوأ الظلال مع الأسف، وأنت تعي إيمان. والأخوة العلماء اللي سنحاسب فردا فردا سواء عرفت أسماءنا أم لا، فيعلمها الله، إن لم نكن نراه فهو يرانا، ولا بد أن نراه من خلال المواقيت والقسطاس العظيم اللي وضعوا لنا مقياس يدل عن مالكه، ووضع لنا يوم الدين القائم على يوم ب1000 عام، واستبقت ودخلت 50 يا مولانا، تعي أنها قيامة بداية اللا نهاية، وتأتون فرادى ووفود، وكل من يذهب قامت قيامته بقانون فرض كفاية نفس واحدة، وهلم جرة بقانون بداية اللا نهاية الحبل على الجرار. فمن خلال السياسة احنا وصلنا معهم بصدق، والجميع يفزع عندما تتحدث معاه بصدق لا يصدق، فعندما تنصحه يزداد عناده، وترى حمر مستنفرة فرت من كثورة. يا أخي ما هو ده اللي بتراه كما أراه وأنت تراه، وأراكما جمع أراكم وأنت تعي ما أقول. والأخوة المنصبين من قبل الله من خلال الرسالة الفطرية، وتكون لها الكتابة والقراءة مقياس، أن يغتنموا لواقح الرياح المتبقية من أعمارهم، وإني لي ولهم كما أنت لهم من الناصحين. آن الأوان أن نكون خير خلف كواليس لخير إدارة لها سمات، وهناك درجات ودرجات، لأننا بنبدأ من الدرجات. فعندما نرى الواقع ونتعامل عليه فلا نختلف ولا يكن ولا يكن في النفس أي شيء. وبناء عليه ذكرت أن الثورة قامت من أجل ألا يمسكها عسكر، ووضحت مصطلح عسكر أي سيكون جيش مصر مقياس للعالمين، حتى نعي أننا مقياس للعالمين. من يروا سبقونا بالإيمان يرون يروا أفعالنا مع الله، ولكن لا نسمعهم ولا نراهم، لأن بيننا بيبان تشكل أقطار. فمن خلال هذا المقياس فيه عدسة مقعرة كده تجيبك كده بمقياس 99 فوق، وذرته هنا بتعمل. ال99 يشكلوا العلم، والذرة اللي اتمسخت منه بشكل نسخ أو مسخ استنساخ بتعمل، والمفروض أن تعمل لصالح رب العرش العظيم، لأنه مقياس 99 والواحد تكتمل الماء، يبقى ده الشباب. يبقى هنا نعي العشار هنعي الشباب، وهذا الشباب بتبدأ منه للشيخوخة.
الشيخوخة قدامك رحلة أخرى، 7 مقياس ل7، واحذر أن وسع ملكه كل شيء، واطمع وخد وهتاخد حقك، بس في طمع في وجه خالق يلبي لك ما في نفسك اللي لا يوجد لك من يلبيه على وجه الأرض، ولا يوجد. فعندما نطمع عن علم وجدنا وجه الله، ولابد أن نرى أجمعين حتى تكتمل الرؤية. الرؤية مفتتة لأن لكل مقياس وشتى الفكر هذا الهرقل، وأنا الأوان أن عصب يتجمع من كل دول العالم، ملوك العلم الراقي يرتقم. أنا يا سيدي خليني ماليش مقياس، آخر واحد الشيء الحلو ليكوا الوحش ليا، الشيء اللي يرتقي بيكم أنا خلوني تحت، لأني أعلى المقياس إنه كده بداية اللانهاية لتحت. وما أدراك بقانون المتشابهات مفتاح بداية اللانهاية. الموضوع من 1435 سنة و11 يوم، لأنها ديمومة بقانون ديبوبة دائبة مترتقة، خلقت من دواب وإلى دواب، ولدينا مدمار مثلث 60 70 فوق ال70. هل سنعزف عزف كويس يشكل خير نغم على هذه الشجرة حتى تعزف ويفك لسان البلابل، وخير طيور الأرض وخير ملائكة الأرض الناطقة ومسمى بأهل اللب وأهل الحجرة، حتى تعي أنها خير من اصطفى. رقم 2، لأن رقم 1 الإبليس اللي تكون طاووس الملائكة، من تكوننا نحن من طين، وكان هنا المقياس عصيب على فهمه، ولكن لابد أن نرى هذه المقاييس ولا نقع في هذا المحظور بقانون المتشابهات. إني لنفسي ولكم من الناصحين. نتحد من أجل الله. رقم 1، ستراكم الزعماء تأخذ منكم الأمر لأنهم أولي الأمر، وفيه أولي. رقم 1 النواة أولي، ويليها الأمر أولي الأمر. أؤمر بالمعروف بتقوى الله، والمنكر له جزية وعقاب إنذار. 3 يا أخي، رقم 1 الرحمة، وأعطانا لها مقياس، اذهبوا فأنتم الطلقاء. ناخد هدنة ونظهر بجلباب يراه الله، سيريه للأمم يا أمم حبوا هؤلاء لأنهم قسطاس مبين. اللي بقيله 3-4 سنين بيلعب في الوقت الضايع، وال10 سنين بيلعب في الوقت الضايع، وخايف على إيه وإنت ما معكش حاجة. إحنا بنعمل في الحاجة اللي يراها أهل الحاجة، اللي بيطمعوا في وجه الله وبيزدادوا طمع ويكونوا خير طماعين، حتى نكون سبب لمن سبقونا بالإيمان، ويكون وضعوا فتية آمنوا مئوية نهضت تصعق صاعقة الله أكبر تحيي أهل السماوات. اعلموا أننا نعمل واتحدنا على قلب رجل واحد، ليس لحربة لرب العرش العظيم، بل حربة على الجهل. ونبدأ بأنفسنا. حتى يرانا الله ويكسينا يا أخي عندما نعي كيفية الحمد على هذا السندس والاستبرق والجنة المعروشات
والغير المعروشات والكواعب أتراب، ونرى هذه المقاييس الجنان اللي بتشكل مقياس ذرة دل على ما بعد ذلك. وهنا مقياس الذرة، وهناك 99 اكتملت الماء. فعندما اخترقنا الذرة ما قلناش 10 تكامل نواة المنظومة الرقمية، قلنا 10 11 12. طب 9 يعني ايه يا سيدي؟ طب 8 يعني ايه يا سيدي؟ طب يعني هو في ايه؟ في عدم تقوى، تدبر، تفكير، تذكير، تذكير بس. لكن مفيش جهل. الجهل في الفئة البسيطة اللي تعلمها أنت وأعلمها أنا ويعلمها الحكام، اللي لابد أن نتحد ونكون بعضنا لبعض ظاهرة. الكبرياء لله. نحن جسد أخضر أشعث بمقياس 60 70 فوق 70، وباقي إيه؟ وهل أنت ضمنت الغد؟ فلا بد من اليوم أن نغرس مثلث يشكل بذرة بداية اللانهاية، كأننا نعيش أبدا وسنموت في نفس الآن، والتو غد، والإماتة إحياء من إحياء إلى إحياء. لأن عندما خلقنا من دائرة مفرغة وتسمى من لا شيء حتى صارت رواكد، لأنها تسكن لواقح الرياح. وبعد ذلك نوع الأمر بقيت فلان ابن فلان ابن فلانة. وها أنت يوم الدين مفتاح مثلث: من ربك ما دينك، من الرجل الذي بعث فيكم. تترك مقابله علم ينتفع به الناس، صدقة جارية، وولد صالح. تكون لك أول الأزواج وكنتم أزواجا ثلاثة مقياس، إلى أن تعي الروح، النفس، الجسد كمان 3 يشكلوا 9. وتبدأ من هذا المقياس إلى أن تعي أن كل ذرة في ذاتها 3، كما في مثلث النفس تشكل الروح، النفس، الجسد. الروح 3 نوع الأمر البرق، ذهاب وإياب برق البصر، وما بينهما العمل يشكل الروح. هذه الروح تسلم الشهادة اللي وصلنا فيها 9 من 1/10. هذه الروح تشهد بذلك، وغير ذلك يكون شرك مبين بقانون الأحرف والأرقام، ويكون مثلث نواة الذرة لي ولكم مقياس لنواة الخلق الدالة على من سبقونا بالإيمان، وهؤلاء يشكلوا أهلنا، واللاحقين بقانون وضع الديمومة يشكلوا أبنائنا. ونحن المئوي اللي هيشكل أب هيطلع من نواة العشار من خلال هذا الواحد، يرتقيه من خلال 50 يبقى عدى من النجم، طلع راسه بدأ يرى. رأيت إيه؟ ما تراه اقرأه وتليه على الناس، وأنت تعلم أنك خير بلبل يغرد حتى تتعلم منه القردة والخنازير والضفادع والقمل وأي حاجة. يا سيدي أنتوا الكويس، والله هو ده المقياس اللي احنا بنعمل عليه، ووضع لنا الأمان والأمن مقياس. فلا خوف، لا تخف على أيام بتحط فيها بداية اللانهاية مرة واحدة عن علم تشكل بداية اللانهاية يرثها أهلك من خلال اسمك الحقيقي. وأنت تعلم أننا لا نذكر أسماء، مع أنك تعلم أن عندنا الأسماء من خلال اللا أسماء، لأن ربنا دلك على الضالة، والضالة أهل العلم اللي زيك المتفرقين. تجتمع هذه الضالة، والكل ضال يبحث عن ما هو آت، والعلم نهم يشكل لنا مقياس الكوثر بداية اللانهاية، وقال له: إنا أعطيناك الكوثر، خذ النهر اللبن المختوم حتى تستدل على مقياس من الكوثر. حالب الأم أي الثدي يشكل منتصف
الكرة الدائرية أي الكوكب، وإذا قسم القمر، وإذا انشق القمر ترى بشكل هلال يبرز منه 3 أعين، يديك هلال المثلث، وأنت تعي هذه الثلاث إيه اللي وإيه الدسم وإيه المضاد الحيوي. فلابد أن يكون لنا هذا مقياس بداية اللانهاية، لأن البداية كانت أمنا أم واحدة تشكل حواء، أدت إلى تريارات سبقوا بالإيمان مع الآن مع القادمين بقانون وضع الديمومة مقياس التكاثر. ألهتنا التكاثر عن هذه المقاييس اللي تكون لنا ولكم مقياس ومعراج لا يخشى خوف تلائم، ويكون لأهله وحكامه مقياس الهداية اللي من خلالها نهدي الأمة. نتفق مرة واحدة. فعندما قامت الثورة على لا عسكر، وذكرنا اللا عسكر يعني العسكر اللي هم المرتزقة من كل فيلم وأغنية، ولكن عندما جمعنا الذرة وضعنا لها مقياس جيش واحد في رباط من يوم وإلى مع مراعاة وضع الديمومة. يبقى هنا ناخد مقياس ونشغل نفسنا بما هو أعظم اللي ينجب علم حديث ومتطور يؤدي إلى نهضة صناعية، آلات تعمل بالدفع الذاتي وعدة أنواعها، وعلم يعمل بالدفع الذاتي ويؤدي للتكاثر كما نهر الكوثر اللي وضعناه بهلال اللي هو منتصف الدائرة المغلقة والمثلث ال3 أعين، مقياس بداية اللانهاية تكاثر يشكل نهر كوثر مختوم، ونهر عسل بمشابه وخذ من البيوت حتى تكون لنا آية. وعندما نرى مكعبها نراه سداسي، نذكر في الكتاب وكنتم أزواجا ثلاثة اللي دلتنا على الاثنين ودهولنا، وزي ما احنا دخلنا في 9 و9 من 1 لأن أساس الواحد، وتكون لنا الحسنة ب10 مقياس حتى تضحك على حسنة. عندما أذكر لك أعطاك الله 10 حسنات تبقى راجل حلو، ومن الحلوين برضو، لأن من كل الأنواع ضحك. أمن هذا الحديث تضحكون ولا تبكون؟ لأنك هتبكي مرة هتضحك بقانون اللي يضحك في الآخر بقانون ضحك له بداية مؤدية إلى اللانهاية. وبهذا المقياس عدة أنواع المقاييس من نبوءات من مرسلين، لأن ما نراه في أحلامنا ليس بخيال، بالعكس الكل أتى هنا ليبحث في هذا السوق القائم على الزوجين، الخير أم الشر، وكلانا صح وخير آية، ولكن هذا له مقياس وذاك له مقياس. والتجارة بوركت من خلال هذا المقياس عندما نراه مقياس. فهنا عندما قامت الثورة قامت مرة أخرى حتى اللي يمسكها عسكري، علشان بعرفك ان الواقع الكيفية الواقع حتى نتعلم ونعي ونعرف ودخول البيوت بأهلها من خلال الدرجات المؤدية للدرجات، ونكون لهم عونا لأنهم في حيث بيص بقانون من حيث إلى بيص، ويطالع الشجرة نسي إيه الشجرة، هات لي معاك بقرة تشكل له مقياس لأنها تحلب وتسقيني بالمعلقة الصيني. ما هو ده مقياس من نهر اللبن مختوم بمقياس الأنعام اللي بلا رحمة بنعطيها، مع إننا لو نبنا هتروحنا البيت مش هتتوهنا أبدا، لأنها ثابتة على مثلثها وتعيه. إلا نحن عندما زدنا الله العلم أنكرناه إلى أن قدر على مسحه إن لم يكن بداية فهمنا مقياس. فتأكد أن يوجد معادلات لا تأتيك ولا تأتيني بنوم، ولكن الله
رحيم بنا وبكم وبمن يلتحق بهذا الركب العظيم اللي الواحد فيه يشكل أمة ويكون أبونا إبراهيم أبو الأنبياء لنا مقياس حتى نستدل على من هم أهل الرحم، من هم المهد، من هم المرسلين، من هم المنبئين، وبما سينبئهم بقانون الجمع مرسلين. لأن احنا جينا ازاي؟ من أرسلنا؟ أرسلنا الله رب العرش العظيم حتى ننقب على مثلث من ربك ما دينك من الرجل الذي بعث فيكم. رأينا على باب هذه الجنة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وكان لنا من يتشهد مقياس من قالها دخل الجنة. فلا بد أن نعمل مرة واحدة عن مصداقية. الكل يعي العلم وأنتم أهله، ولكننا موحدين المصداقية لكل الأزواج يا أخي، لأننا دخلنا كل السفارات، بما إن السفارات تشكل العقل لكل دويلة، فأرسلنا لهذه العقول كتيب الجندي حتى يعوا أننا كلنا جند، وأنا من سيحمل هذه الرسالة العلمية اللي هتقول لك لا حرب إلا من بغى. وعلشان ما نخيلش نفسنا نشكل ذرة تحكم المجرة حتى نعي إلى أين، وهذه الذرة لابد أن تكون مع الله منيرة من كل الاتجاهات بتقوى الله، إتقان العمل يكون لنا مقياس. فيا أخي الفاضل، لو ما كنتش بحبكم في الله ما كنتش وضحت لكم هذه الرؤى، وبناء عليه نحن نتعامل مع الجميع بوجه واحد، وأنت تعلم ما نقول حتى نكون لك ولمن سبقونا والأتين مقياس، والجميع بيجتهد فيه من خلال مقياسه اللي سنعظمه، لأن لا يعلم عظمته إلا الله، لأن الشجرة منجبة مرسلين ومنبئين ومستحضرين وحاضرين ويرون ومغشيين، منجبة ومثمرة لكل هذه المقاييس. وعندما أعطاه الكوثر كان الختام لهذه المقاييس اللي هتشكل بداية اللا نهاية في الديمومة، وتأتون فرادى ووفود.